بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. هنتكلم النهارده على موضوع مهم، واعتقد دي تجربه مفيش حد فينا الا ومر بيها، هي تجربه القيء. حلقتنا النهارده هنتكلم اكتر عن القيء المتكرر، ده اللي يهمني تعرفوا عنه حاجات كتير. نتكلم على الاسباب، نتكلم على التشخيص، هنتكلم على العلاج. انتظروني ولكن بعد الفاصل. هي اول حاجه احب تعرفوها هو الفرق ما بين الترجيع او القيء والارتجاع. ان العيانين كتير قوي بيجي متلخبطين ما بين الاثنين، يقول لك يا دكتور انا برجع، لما تمشي معاه شويه في الكلام تلاقي لا، هو بيتكلم على الارتجاع مش بيتكلم عن القيء او الترجيع. ايه هو الترجيع وهو الارتجاع؟ الترجيع ان هو بيجي غممان نفس ويحصل انقباض مفاجئ في العضلات بتاعه الحجاب الحاجز، عضله الحجاب الحاجز، وتقوم رجع كل اللي في بطنك، ده اسمه ترجيع. اذا بيصاحبه الم، انقباضه شديده في الحجاب الحاجز، بقى مفاجئ كده. اما الارتجاع بتبقى قاعد كده في امان الله، تلاقي الاكل طلع في فمك لوحده، ممكن كمان يبقى مصحوب بتجشؤ او ممكن ما يبقاش مصحوب بتجشؤ. فدوت فرق بين الارتجاع والترجيع. طيب خش بقى على الاسباب. هل كل واحد بيرجع تبقى معدته تعبانه؟ لا، مش كل واحد بيرجع تبقى معدته تعبانه. تقريبا لو قلنا ممكن نقول اكتر من 50% من الاسباب بتبقى بره الجهاز الهضمي بصفه عامه، بره المعده. ايه الاسباب؟ تعالوا ناخدها واحده واحده. الاسباب دي ممكن يبقى فيه التهابات. الالتهابات دي ايه نتيجه لايه؟ ممكن يبقى واحد عنده ارتجاع شديد في المريء وما بياخدش علاج، فيتحول الترجيع ده من ارتجاع الى ترجيع. او التهاب في المعده، اكلت اكله مش نظيفه ملوثه، قلبت لك معدتك، يجي لك تقعد يجي لك قيء ويجي لك اسهال. ايه تاني؟ او التهاب فيروسي في المعده، عمل التهاب في المعده، او قرحه في المعده، او قرم في المعده، او التهاب في الاثنى عشر، او قرحه في الاثنى عشر. ايه تاني؟ التهاب البنكرياس بره المعده خالص اهو. التهاب في المراره بره المعده خالص اهو، هيعمل لك قيء متكرر. ايه تاني غير الالتهابات؟ الانسدادات. اي حاجه مسدوده جوه بطنك ممكن تعمل قيء متكرر. زي ايه؟ لو في ورم او قرحه قافله مخرج المعده تعمل قيء متكرر. لو في قرحه في الاثنى عشر قافله الاثنى عشر تعمل قيء متكرر. لو في ورم في الامعاء الدقيقه يعمل قيء متكرر. او ضيق في الامعاء الدقيقه، ورم في الامعاء الغليظه، او انسداد في الامعاء الغليظه باي سبب يعمل قيء متكرر. ايه تاني؟ لو في حصوه في الحالب بره المعده خالص اهو، انسداد في الحالب نتيجه الحصوه يعمل قيء متكرر. لو في انسداد في القناه المراريه، القناه المراريه مقفوله، فعندي يجيب قيء متكرر. اذا مش لازم كل واحد بيرجع يبقى معدته تعبان اساس. ايه تاني؟ ده ممكن يبقى القصه بقى بره خالص. هنا مثلا واحد عنده صداع نصفي يبقى معاه قيء متكرر. واحد عنده قدر الله اورام في المخ ومعاه قيء متكرر يبقى معاه صداع وزغلله زي كده. ايه تاني؟ لو واحد عنده فشل في الكلى والبولينه عاليه ممكن عندي يجيب قيء متكرر. او عنده سكر والسكر عالي جدا وعامل له غيبوبه سكر ممكن يجيب قيء متكرر. واحده حامل وهي ما تعرفش ممكن يجي لها قيء متكرر وغممان نفس. واحد عنده ارتفاع في هرمون الغده الدرقيه يعمل كده. ايه تاني؟ ايه الادويه؟ خد بالك من ادويتك. لو بتاخد مسكنات، مدمن مسكنات، ده ممكن يسبب لك قيء متكرر، بتعمل التهابات في المعده وتعمل قيء متكرر. لو بياخد مضادات حيويه، بعض المضادات الحيويه بتعمل قيء. واحد بياخد كيموثيرابي، علاج كيماوي للاورام، ربنا يا رب يشفيه ويشفي الجميع. حد بياخد علاج للصرع ممكن يعمل قيء متكرر. دواء الديجيتاليس بتاع المرضى بتاع الفشل عضله القلب لو بجرعه زايده ممكن يعمل قيء متكرر. فاذا ممكن يبقى السبب في الادويه. ده ممكن السبب يبقى بره الكلام ده خالص على فكره. واحد عنده مشكله في ودانه، في الاذن الداخليه الاذن الوسطى، يبقى عنده دوخه وقيء، دوار وقيء، ده بيبقى ايه؟ مشكله في الودن. او ممكن يبقى ايه؟ ممكن ميبقاش اي حاجه من الحاجات دي خالص، يبقى نفسي. واحده متقدم لها عريس واهلها مش موافقين، فجاه اللي هو داخل في قيء متكرر. هي ما بتمثلش عشان الكلام يبقى واضح، هي مش بتحط صباعها في بقها وترجع، قصه تانية.
لا، هي نفسيا المشاكل اللي عندها نفسيا دي انعكست على الاعضاء بتاعتها، فبقت بترجع. ويدوها ادويه معده ما تخفش، ادويه ترجيع ما تخفش. هو بقى علاجها ايه؟ ادويه حاجه معينه للاكتئاب او حاجه نفسيه هتوقف الترجيع ده في ساعتها. فدي مهمه قوي ان احنا نعرف ان انت ممكن ما يبقاش عندك حاجه عضويه خالص، ويطلع في الاخر سبب القيء المتكرر ده هو سبب نفسي. لازم الدكتور ما ينساش النقطه دي. طب بنشخص ازاي؟ اهم حاجه ان انا اسال العيان على القيء بتاعه ده شكله عامل ازاي. هل هو اكل غير مهضوم بيبقى فيه مشكله في المعده؟ هل هو عصاره صفراويه بيبقى فيه انسداد في الامعاء الدقيقه؟ هل هو سائل بني ريحته وحشه قوي في احتمال يبقى فيه انسداد في الامعاء الغليظه؟ هل معاه دم احمر فاتح يبقى فيه مشكله في المعده او في المريء؟ فمهم قوي شكل القيء عامل ازاي. تاني حاجه الاعراض المصاحبه. الاعراض المصاحبه دي ايه اللي هتشاور لك على المكان اللي فيه المشكله، بالذات الالم. يعني لو في الم مثلا في الفم المعده وفي الجنب اليمين بنتكلم على مراره او قلم او حصوه في القناه المراريه. لو الم في النص ويسمع لورا يبقى التهاب في البنكرياس. لو الم ورا ويسمع في الحوض ويسمع في الخصيه يبقى ده مثلا حصوه في الحالب. ايه تاني؟ لو في اسهال يبقى احتمال نزله معويه. لو في امساك مفيش ريح ولا براز يبقى احتمال انسداد معوي. لو في فقدان في الوزن يشاور على الاورام اكتر. لو في دوخه ودوار يشاور على مشكله في الودن، بالذات لو معاه نقص في السمع يبقى في مشكله في الاذن الداخليه والاذن الوسطى. لو في صفرة، ارتفاع في نسبه الصفرة في العين صفرة والبول غامق لون الشاي يبقى في مشكله، يا اما في انسداد في القناه المراريه يا اما في التهاب في الكبد. فور اكزامبل يعني التهاب الكبد الوبائي اللي بيجي في الاطفال بيبدا الاول بغممان نفس وترجيع وبعد كده الصفرة بتظهر. ايه الفحوصات اللي نحب نعملها للعيان ده؟ اهم حاجه واول حاجه زي دايما ما بقول السونار، الجهاز السحري، الموجات الصوتيه. دي اهم حاجه بتشخص يعني 70 80% من الاسباب. زي ايه؟ دينا امثله. لو في حصوه في القناه المراريه هنشوفها، حصوه في الحالب هنشوفها. لو في بتاع دوت التهاب في المراره هنشوفه، حصوات في المراره هنشوفها. لو في انسداد في الامعاء هنشوفه. لو في التهاب في البنكرياس متضخم كده هنشوفه. فحاجات كتير قوي تقدر تشوفها بالموجات الصوتيه. ايه الحاجات التانية ممكن اعملها؟ لو شكيت في انسداد اعمل اشعه عاديه والعين واقف يبين لك لو في انسداد، تتاكد من الانسداد. لو شكك في حاجه اورام في المخ او مشكله في المخ اعمل حاجه فحص قاعين. لو حاجه مهمه جدا لازم تعمل رسم قلب وتعمل انزيمات قلب عشان لا قدر الله يكون دي ذبحه صدريه وانسداد في الشريان التاجي اللي بيغذي الجزء السفلي من القلب. ايه تاني؟ ما تنساش تعمل التحاليل العاديه دي بتبقى مهمه قوي. صوره الدم، سرعه ترسيب، وظائف الكلى لان احنا قلنا مريض فشل الكلوي ممكن يجيب كده، سكر، وظائف كبد وظائف كلى. كل الكلام ده لازم يتعمل. صوديوم وبوتاسيوم عشان نشوف لو في نتيجه للترجيع المستمر ده حصل خلل في المعادن في الصوديوم والبوتاسيوم. ده مهم قوي. غالبا في المرحله دي بتبقى شخصت معظم الاسباب. لو ما وصلتش بيبقى حاجات تانية بتعملها عشان تعرف الدنيا دي، بس دي حاجات بقى ايه زي ما بيقولوا ايه حاجات متخصصه قوي مش في مجالها الفيديو هنا. طيب ايه العلاج؟ نمره واحد، الراجل اللي جاي بيرجع ده لازم توقف له الترجيع، تدي حقنه توقف الترجيع. نمره واحد. نمره اتنين، لازم تعوض اللي فقده ده، ندي محاليل وندي حاجات عشان خاطر نعوض الفقدان الميه اللي حصلت له ده، ونظبط المعادن. لو البوتاسيوم فيه مشكله او الصوديوم فيه مشكله ندي حاجات تظبط نسب الصوديوم والبوتاسيوم في الدم عشان دي مشكله وبتعمل مشاكل كبيره في القلب بعد كده وبتعمل مشاكل في الامعاء. ايه تاني؟ توصل للسبب بتاع الترجيع وتعالجه، لان الترجيع مش هيتكرر تاني لو انت وصلت للسبب وعالجته. دي اهم نقطه عشان تبقى حسمت الموضوع من الاخر زي ما بيقولوا. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. لو عجبكم تعملوا لايك، واللي لسه ما اشتركش في القناه دلوقتي يشترك فيها ويفعل زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو يجيله تنويه. دمتم في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.